اذا بس مشينا في عملية ال modeling and simulation، اذا عملنا ال classical control راح اشوف ال system بيطلع معي له single input single output اللي رمزنا لها ب SISO، SISO، single input single output. في له input خلينا نسميه مثلا u of t في ال time domain او U of s في ال frequency domain، وله output C of t مثلا او C of s، وفي بينهم transfer function في ال frequency domain. واللي طلعناه احنا طلعنا هذا الشكل على هاي، طلعناها على هاي الشكل ال transfer function. هلا ال transfer function هاي راح يكون لها راح تكون عبارة عن في عندي هون polynomial in s، شو راح نسميه هذا؟ هذا ال numerator اللي هو البسط. وهون راح يكون في ايش يعني polynomial؟ كل عارف شو يعني polynomial؟ Polynomial يعني مثلا 5x cube زائد 3x square، شيء معاملات x مرفوعة لقوه معينة. وعندي هون راح يكون عندي polynomial in كمان s، هذا راح اعتبره ال denominator. وال polynomial هذا راح يكون as function of s. هلا انا بحاول اتذكر ال terminology عادة المستخدمة، خلينا نستخدم ال terminology اللي بيستخدمها اوغاتا. اظن اوغاتا بيستعمل، عفوا هون بيستخدم A naught s the n، هاي بتهمنا، هاي n مهمة لانها هي اعلى، هي القوة تبعت اعلى قوة ل s وين؟ في المقام ولا في البسط؟ في المقام. في المقام. هي ال poles. هاي هي عدد ال poles، وهاي هي ال order تبع ال system، وهاي بتحكي لنا اشياء كثير عن ال system. طبعا هذا بيكون non zero زائد A1 S to the n minus 1 زائد A2 S to the n minus 2. هذا اوغاتا بحب يستعمل هاي، يبدا في A0، في كثير كتب بيكتبوا ب AN، بقول لك ما دامها SN ابدا ب AN، مش مشكلة هاي لحد ما نوصل هون في النهاية A sub n S to the 0. فصار طبعا S to the 0 اللي هي ايش؟ واحد. وعندي هون في المقام راح اعتبر انه القوة تبعتها هي، راح اسمي هذه B 0 S to the M، وانا راح افترض عادة انه ال functions هذه M اقل من او تساوي او اقل من N، يعني عادة لانه لو كانت اكثر شو بقدر اعمل؟ بقسم الاثنين على بعض. اذا هون عندي B naught زائد B 1 S to the M minus 1 لحد ما اوصل B N S to the 0. اذا هذا هون الشكل العام ل transfer function، هي طبعا بال s domain مش بال time domain، لكنها اسهل بكثير اني اتعامل معها، بتحكي لي اشياء كثير عن ال system اكثر مما بشوف لو انا اطلعت عليها في ال time domain. يعني هاي بتوصف لي اشياء كثير عن ال system، هل هو ال system stable او مش stable؟ وبعدين بقدر اطلع منه ال poles وال zeros. هلا بهاي بالنظر لهاي ال function ايش هم ال poles؟ رياضيا لو طلعت على هاي ال function ايش هلا ال poles صار؟ A0 A1. لا، A0 هذول ال coefficients تبع s. شو ال poles هون؟ واحد ناقص. في لها اسم بالرياضيات، شو هم؟ احنا ايش قلنا ال pole تعريفه؟ اللي بخلي هاي كلها تصير صفر، اذا كيف ممكن الاقيهم هذول ال poles؟ ال root. بساوي هاي ب zero بطلع ال roots، مش هيك؟ اذا ال poles هم ال roots تبع هي ال roots. ايش يعني root؟ القيم تبعت s، الجذور اللي بتخلي هاي القيمة كلها zero. مش انتوا كنتوا تعملوا في المدرسة، مش كنت تعمل x square زائد 3 x زائد 2، اقول لك طلع الجذور، شو تعمل؟ تساويها ب zero وتحل وتطلع قيمة x. كم قيمة ال x بيطلع هون؟ 2، مش هيك؟ وفي المدرسة ما كانوا يحكوا لكم complex، كلهم يطلعوا real، مش هيك؟ يطلعوا رقمين، 5 و3 و2 و1، مش هيك؟ اذا احنا نفس الشيء هون. هلا ناخذ هاي من هون بنساويها ب zero وبنحل وبنطلع القيم. اذا هي roots of the denominator polynomial. طيب وال zeros هي roots of the numerator polynomial. okay ماشي، واضح؟ مهمين. مين اهم، مين له تاثير اكثر على ال system واقوى على ال system؟ هم ال poles. بس ال zeros كمان له اهمية، بندرس احيانا بندرسهم في شغلات في كورسز متقدمة، بصير عندي شيء اسمه non minimal phase systems. اذا هذه اول شيء هون بالنسبة لهاي هي transfer function. Transfer function راح يطلع منها poles وراح يطلع منها zeros. في نقطة مهمة لازم ننتبه عليها. هدول القيم حتى يطلع معي حل، يعني خلينا نطلع على هاي خلينا نطلع على هاي ال equation اللي هون. لو جينا طلعنا هاي، هذه عندي هون minus 2 minus 1. تمام، خلينا نطلع عليها هلا، هاي نحلها زي ما كنت تحلها بالمدرسة، وانت ما كنتش تعرف غير الارقام الحقيقية. فعندي هون راح تطلع x بتساوي minus b minus 3 زائد ناقص b square اللي هي 9 ناقص 2 في 4 8 على 2، مضبوط؟ 9 ناقص 8 1، جذر الواحد يطلع 1، بصير عندي ناقص 3 زائد ناقص 1 على 2، بصير عندي ناقص 3 ناقص 1 بتعطيني ناقص 4 على 2 ناقص 2، وناقص 3 زائد تعطيني ناقص 2 على 2 ناقص 1 ناقص 1. okay مضبوط؟ بس انا المشكلة لما باجي بطلع على هاي x square زائد x زائد 2 تساوي 0. ايش راح يطلع معي الحل؟ ما في حل real، مش هيك؟ لو بدي اقارنه بدي ارسم هاي، لما كانت عندي الحل هذا اللي موجود هون فوق كم جذر طلع معي؟ 2، لانه هذا قطع ال zero line بمكانين، مضبوط؟ لكن لو هذا كان function اعلى من هيك كم مرة بيقطع ال zero؟ اذا فيش حل حقيقي، لكن بيطلع معي ارقام complex. الكل مرت عليه ارقام ال complex؟ الكل بيكون في عندي جزء real وجزء imaginary اللي هو i. اذا هون حتى يكون في عندي n poles لازم يكون عندي n poles، لكن ال n poles هاي ممكن يكونوا كلهم ايش؟ real، لكن ممكن بعضهم او كلهم يكون ايش؟ complex. complex. راح اوقف هلا هون بنكمل نحكي عنهم المرة الجاية.